الله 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 حس قلبي العاشق دليله ولا يوم احساسه خاف قلبه دليله قادر يهدي في ليله لو جرى عليه زمانه قلبه دليله وفي عز الليل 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 وحيرته بتنادي علي أمرته بتنادي علي أمرته وما بيختار حبيبته بيعيش راضي بقليله بقليله قلبي العاشق يا قلبي تضحك لك الايام حبيت القمر ونوانا كالنار الاحلام وكتير انا بكره كتير بيشوفوها الناس كتير مش واحدة زي كل الناس دي ملك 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 كلها إحساس دي ملك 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 يا ناس ولينا عالقلوب تأثير ليها تأثير علشان عليك خايف وغواكي اقوى مني ولا غيرك انت شايف غلطان في غيرت عارف علشان عليك خايف وغواكي اقوى مني ولا غيرك انت شايف يا ضاعي من وضعي كنت ابتعد عنه كنت ابتعد عنه وكان ينادين ويقول مسيرك يوم تخدعني وتجيني وحشوني ليالي ليالي الحب معك من اللي جرى one
عدلي اتغيرت اللي وتغير كلامك في ضحكة زمان وليالي زمان ليالي زمان. خلاص يا حبيبي ماشي. اول مطرب في مصر بيغني باعصابه بيغني باعصابه. ركز هنا هتلاقي العروق دي منفوخه هتنفجر. فنيات والله فنيات. حاليا يا عم الحاج يشتري كلمتين ب5000 جنيه يطلع يمولهم ب15000 جنيه. قول لك ترنج ترنج مين يا ابو ترنج؟ الارضيه هي كل حاجه. الارضيه تسمعنا سقف يا جدعان. الاول وعلى فكره ده عشان فيك والله اخواتك عشمانين فيك. تعال تعال اتفضل. ها تعالى اصلا جرح الصحاب القريبة المعيوبة تعبني يميني يريحني لصاحب معيوب نافع ولا حتى ابن العم ريحني. ده الترند في الأرضية من سنين. اللي ما كانش يعرف يجيب احمد عامر يقول لك احمد عامر بيقلب، احمد عامر مش عارف بيعمل ايه، احمد لا يابا ربنا يزيده بيقفل بدل النمره 7 نمر الله يزيده. فده الترند. واللي يقول لك على نفسه هو الهرم قول له الهرم اتخرم. احمد عامر واحد بس. سقفه الرجاله الفهمانه والنبي يا جدعان. يا ليلي يا ليلي يا ليلي يا ليلي يا ليل كان لي يا صاحب خسيس ما لقيتش وصفانه يقل اصله معايا كل ما اروح له واصفاله. دورت في الطب كله ما لقيتش واصفاله. انا قلت سيبه يا قلبي واتركه خالص مدام عديم الاصل ولا حتى الضمير خالص. لحساب ولا عتاب كده يبقى الحساب خالص. والنجل عمره ما صاحب حد وصفه. يابا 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 يابا. قالوا خاتم حبيبي وقع في البير قالوا رني يابا واللي سمع رنيت مقسوم له الجنة. قالوا خاتم حبيبي واللي سمع رنته مقسوم للجنة. لا عمرك يوم هتتغير هتفضل زي ما انت خلاص. لا عندك قلب ولا بتحس ولا بتفهم في وجع الناس.
نسيانك عشان ما تبقاش ابدا حد نراك من بره يا خسارة ومن جواك بجد تخض تخض خلاص ما بقتش محتاج لك وعارف كل حاجة نصيب مش فارقة مين اتمسك مين حب ان هو يسيب هتبعد طب وايه يعني تروح وهيجي الف حبيب وهفضل زي ما انا عايش انا مش هتعب يا ابو سامية لعمرك يوم يا ابو سامية هتتغير عارف انت عمرك ما تتعب ليه عشان من حب ربه حب فيه جميع خلقه اوريك حاجة انا اقول اللي بيخاف ربنا والعظمة لله يقوم يقف مع الراجل دوره بقى دقيقة انا بقول اللي بيخاف ربنا في حد كبير على ربنا في حد كبير على ربنا اللي كبير وربنا يرفع ايده لفوق شرق ويغرب